السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أيامكم بكل خير. Wow, Islamic law, eh? يقول إن نابليون لما كان في مصر أخذ كتابا بنى عليه القانون الفرنسي. أما في الكيمن آيلاندز وسويسرا نظام تراست موجود. نظام تراست هو أصل المذهب المالكي، وأتوقع هو يسمى الحبوس في المذهب المالكي. استطاع أن يجعلك تأخذ التاريخ، تاريخ آلك ومن أنت منهم لا من أصحابه. هي معرفة هامة نعتز فيها وتخفى على الغالبية، ورسالة أرجو أنكم تعينوني على إيصالها. في هذا المقام أتكلم بصفتي مختص في المجال القانوني وممارس له لأكثر من 15 سنة، ما بين دراسة وبحث واطلاع وكتابة ومشاركة في صياغة بعض القوانين ومتابعة وغيرها من التعاملات في هذا الحقل. أيقنت تماما بأن سن القوانين والتشريعات هي عملية رسم لملامح الدولة وما يتفرع منها ويرتبط بها، وهي تثبيت لقواعد مسارها المستقبلي، والفرق كبير ما بين القواعد المائلة والقواعد المستقيمة. فإن كان سن التشريعات والقوانين قائمة على دراية وإلمام وبشكل متوازن وذكي، تقدمت الدولة بخطى ثابتة وتجاوزت عقباتها مع تمسكها بجذورها وهويتها. أما إن كانت تشريعات الدولة مضطربة مختلة، بلا شك ستستنزف الدولة اجتماعيا واقتصاديا بسبب التضارب التلقائي والصراع اللي راح ينشب ما بين هوية المجتمع وأهداف الدولة والأدوات المستخدمة لتنفيذ هذه الأهداف. وقد قيل: لا يصلح الناس فوضى لا سرات لهم، ولا سرات إذا جهالهم سادوا، والبيت لا يبتنى إلا له عمد، ولا عماد إذا لم ترس أوتاد. ونرجو أن تكون إعادة الصياغة للقوانين وعملية غربلتها وتطويرها من أعظم الدوافع لتقدم البلاد بحزم يحقق الاستقرار والازدهار والاعتزاز بجذورها وهويتها. يبقى السؤال: من منا يعلم بأن الغرب يشهد بفضلنا عليهم وهم متألمين بشدة لشعورهم بهذا الفضل، ويخفون الكثير ويحرفون الأكثر، وتحديدا أمريكا اللي يقوم نظامها القانوني ومحاكماتها الجنائية بفضلنا وإلى هذه اللحظة. وبنفس الوقت نجد منهم من يقدرون قيمة هذا الفضل اللي لا زالوا ينعمون فيه، وذلك باستحقاق علمي لا يمكن إنكاره أبدا، وذكرهم لهذا الفضل لا يأتي إلا من خلال زلة لسان أو غفلة أو من أهل الإنصاف منهم، وهذا إقرار منهم بأحد أفضالنا عليهم. Care enough to actually look at the origin of jury trials, but luckily we have super dork Brett Ehrlich looking into it for us, and we got a little bit of a history lesson this morning during our production meeting. So let me give you the details on where jury trials come from. The Lafif in Maliki jurisprudence developed between the 8th and 11th centuries and stipulated that 12 members of the community would swear to tell the truth and reach a unanimous verdict. Sounds like it actually comes from Muslim culture. Doesn't really go along with his narrative there. Let me give you more. In the 12th century, Henry II of England similarly instituted a jury system of 12 free men charged to uncover the facts of the case with the same characteristics as the Lafif system. He was likely influenced by his exchequer, Thomas Brown, who formerly worked under the Diwan of the Kingdom of Sicily, which had recently conquered the Emirate of Sicily and incorporated Islamic government and legal systems into their procedures. Sometimes the truth hurts, Tucker. Sometimes it hurts. That was a long way to go and a huge payoff. I'm so glad you read that and that Brett brought that up. Wow, Islamic law, eh? Looks like we owe that our due process to Islamic law. لذلك نرجو أن لا نلغي أفضالنا وندفن حقيقتنا بأيدينا، وأن نبني قوانيننا على قواعد علمية ومنطقية وحقائق تاريخية، ولا نعير اهتمامنا واستنادنا إلى المزاجية والأجندة الفكرية أو المصالح الشخصية. وقد قيل: بالعلم والمال يبني الناس ملكهم، لم يبن ملك على جهل وإقلال. استبعاد مخرجات كلية الشريعة وأصحاب التخصصات القانونية الفقهية، أو مثل ما يطلق عليها الغرب في جامعاتهم الإسلاميك لو ولا الجورسبرودنس، استبعادهم من مجالات القانون واستصغارهم من بعض المسؤولين بجملة هذول آخرهم أئمة مساجد ومؤذنين وبس، أمر مخزي ومحزن بنفس الوقت. وكل الحشمة لمقام أئمة المساجد والمؤذنين، وهالطرح لو قال جاهل أو جاحد للحقيقة أو كاره للإسلام بتهون،
لكن يتحول هذا الطرح المثير للشفقة إلى قانون وتعتمد سلطات الدولة وأنظمتها التشريعية، هني فعلا نتألم على المستوى اللي وصلنا له، وهذا يعكس مستوى ونتيجة التجهيل اللي تعرضنا له طوال قرون. استطاع أن يجعلك تأخذ التاريخ، تاريخ آلك ومن أنت منهم لا من أصحابه، فيكون دائما النموذج المقتدى هو ذلك النموذج. هذه زيغريد لينكل التي حدثتك عنها قالت شيئا، قالت كيف يدرس التاريخ في أوروبا وأمريكا؟ ما هو منهج تدريس التاريخ للطلبة في المدارس والثانويات والمتوسطات؟ يدرسون شيئا عن الإغريق والرومان القديم، ويدرسون شيئا عن عصور الظلام في أوروبا، ثم يقفزون قفزة 7 أو 8 قرون ليبدأ دراسة التاريخ من الثورة الفرنسية وهلم جرا. وهذا الذي يكون فيه التعمق في التاريخ. تقول هي تلك الفترة كلها التي كان حامل مشعل العلم فيها هم المسلمين لا تدرس عندهم، لا يعرفونها. الكويت بلد علم وثقافة واطلاع، وبعيدة كل البعد عن السطحية والجهل، واللي ما يقبله لا عقل أو عدل ويفتقر للمنطق والإنصاف أن يتم استبعاد المختصين والدارسين للمصدر التشريعي الأول في الدولة والمادة الخام لأغلب القوانين في الكويت بل في العالم، ألا وهو الفقه الإسلامي، ويتم الاكتفاء بمن أخذ جزء ضئيل من هذه المادة مع دراسته لباقي فروع القانون المعمول فيها بصيغتها النهائية. من غير المعقول استبعاد مجال علمي وتخصص نص على أولوية الدستور الكويتي بشكل صريح، وقرر بأنه تخصص يمثل أساس التشريعات في دولة الكويت، وبأنه مصدر رئيسي من مصادر التشريع، بل المذكرة التفسيرية تقول أكثر من هذا، وباستعراض ما نص عليه الدستور ومن ثم المراجع الأجنبية اللي تصرح بما يقشعر له البدن عن القانون الإسلامي تتضح الحقيقة. في المادة 2 من الدستور تقول دين الدولة الإسلام والشريعة الإسلامية مصدر رئيسي للتشريع، ونستعرض تفسير هالمادة حسب ما نصت عليه المذكرة التفسيرية للدستور، والتركيز في غاية الأهمية لأن المذكرة التفسيرية للدستور صريحة وتنص حرفيا على الآتي: لم تقف هذه المادة عند حد النص على أن دين الدولة الإسلام، بل نصت كذلك على أن الشريعة الإسلامية بمعنى الفقه الإسلامي مصدر رئيسي للتشريع. وفي وضع النص بهذه الصيغة توجيه للمشرع وجهة إسلامية أساسية دون منعه من استحداث أحكام من مصادر أخرى في أمور لم يضع الفقه الإسلامي حكما لها. وهني أتوقف لتأكيد أن ما نصت عليه المذكرة التفسيرية في جملة دون منعه من استحداث أحكام من مصادر أخرى في أمور لم يضع الفقه الإسلامي حكما لها، هذا لا يعني ولا يلزم المشرع بأن يضع أحكام تعارض الفقه الإسلامي. وجملة لم يضع الفقه الإسلامي حكما لها لا يعني القصور في الفقه الإسلامي. كون النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح عندما سئل عن أحد الأمور الفنية قال للصحابة: أنتم أعلم بأمور دنياكم. نكمل ما نصت عليه المذكرة التفسيرية: وقد قرر أن الشريعة الإسلامية مصدر رئيسي للتشريع، إنما يحمل المشرع أمانة الأخذ بأحكام الشريعة الإسلامية ما وسعه ذلك، ويدعوه إلى هذا النهج دعوة صريحة واضحة، ومن ثم لا يمنع النص المذكور من الأخذ عاجلا أو آجلا بالأحكام الشرعية كاملة وفي كل الأمور إذا رأى المشرع ذلك. أعتقد واضحة. نلاحظ كيف أن المذكرة التفسيرية للدستور نصت بأن توجيه المشرع للوجهة الإسلامية بشكل أساسي دون منعه من استحداث أحكام خارج الفقه الإسلامي، واليوم يطرح مشروع تمنع فيه المخرجات العلمية للفقه الإسلامي من الانخراط في مجالات التشريع والقانون والعمل فيها. هذا ما لا يمكن استيعابه. وإذا تقدمنا خطوة في عرض مكانة الفقه الإسلامي بالقانون الكويتي وكذلك فضله على القوانين المعمول بها على مستوى العالم سنرى العجب. أقرأ شيئا لمؤرخ فرنسي مشهور جدا اسمه غوستاف لوبون، وجدته يقول شيئا غريبا. يقول إن نابليون لما كان في مصر أخذ كتابا بنى عليه القانون الفرنسي. هذا غوستاف لوبون لا يعطي اسم الكتاب، يقول وهو شرح الدردير على مختصر خليل. هذا غوستاف لوبون هو لا يعرف الدردير ولا يعرف خليل ولا يعرف شيء، لكن يصف لنا الكتاب الذي جاء به نابليون من مصر. عند استعراض فروع القانون سنجد أن منها ما هو مستمد بشكل كامل من الفقه الإسلامي، والبعض الآخر من القوانين سنجده بنصوص مستمدة من الفقه الإسلامي لكن بمفردات وأغلفة مختلفة، مثل الزعفران المغربي اللي تستورده إسبانيا وتغلفه على حسابها وتصدر لنا كمنتج إسباني.
وكذلك سنجد القليل من القوانين التي صنعها الغرب وهي تتعارض مع الفقه الإسلامي وقاموا بتصديرها لنا. ومن هذه القوانين ما جزم الغرب بفشله وبأنه السبب في تدهور أحوال بلادهم وشعوبهم من الجانب الاقتصادي والاجتماعي وجوانب أخرى. وجزء كبير من القوانين تقوم على قاعدة حديث النبي صلى الله عليه وسلم: أنتم أعلم بأمور دنياكم، طبعا فيما لا يتعارض مع الفقه الإسلامي. وعلى الصعيد الداخلي فقانون الأحوال الشخصية الكويتي هو قانون شرعي بحت لا جدال فيه في أغلب الدول المسلمة كذلك. أما القانون المدني الكويتي هو قانون مستمد من الفقه الإسلامي وبشكل واضح، إلى درجة أن في الباب الأول مادة 1 فقرة 2 من القانون تنص على الآتي: فإن لم يوجد نص تشريعي حكم القاضي وفقا لأحكام الفقه الإسلامي الأكثر اتفاقا مع واقع البلاد ومصالحها، فإن لم يوجد حكم بمقتضى العرف، والعرف هو أحد مصادر التشريع في الفقه الإسلامي. والأكثر من هذا علينا أن نعرف أن القانون المدني الفرنسي قد قام واستمد من الفقه الإسلامي وتأسس من خلاله، وبالأدلة القطعية والمراجع الأجنبية اللي راح تكون بصفحات راح أرفقها في آخر المقطع. وقد تناول هذه المسألة عدد من العلماء والفقهاء والمؤرخين الغربيين، منهم جان جوزيف ديسول والمؤرخ الفرنسي غوستاف لوبون الذي كشف في كتابه حضارة العرب أن نابليون قد أخذ كتب الفقه للإمام مالك بن أنس، وأهمها شرح الدردير على مختصر خليل، وكان أول فقه إسلامي يدرسه الفرنسيون، وأنه أساس الفقه المدني الفرنسي وأحد أهم المساهمات في ولادة الدولة الفرنسية الجديدة. لكن هؤلاء الذين يعرفون القانون الفرنسي ويتحدثون عن تاريخه لا يذكر أحد منهم إطلاقا شيئا اسمه الفقه المالكي ولا الفقه الإسلامي، ولا لا يذكرونه أبدا. إنما عندما يتحدثون عن القانون الفرنسي ويذكرون مصادره يقولون العرف الباريزي والعرف الفرنسي الجنوبي والعرف البدوي الفرنسي، العرف البدوي والعرف المدني وشيء من القانون الروماني. وكذلك يقول كريستيان شيربولز في كتابه نابليون والإسلام: يبدو أن القانون المدني الفرنسي لنابليون مستوحى بقوة من الشريعة. وأكد كذلك الفقهاء الفرنسيين لويس سيديو وأوكتاف بازل بقولهم أن قانون نابليون مستوحى بشكل أساسي من الفقه المالكي. ويقول المؤرخ لويس بيير سيديو في كتابه خلاصة تاريخ العرب أن هذا التشريع هو نتيجة المؤلفات القانونية الإسلامية التي جمعها نابليون وزخرفها. ولأن نابليون كان يسعى لتوحيد فرنسا وكلف قبلها عدة شخصيات منها كوثون وكامباسيريس بجمع التشريعات القائمة وإعادة صياغتها، لكن نتائجهم لم تكن مرضية. بعدها كلفت الحكومة الفرنسية آنذاك دكتور نيكولاس بيرون بمهمة ترجمة مختصر خليل للإمام خليل بن إسحاق المالكي. بل تعدى الأمر القانون المدني الفرنسي، لأن في عام 1798 شكل نابليون لجنة من العلماء المختصين في الفقه الإسلامي لوضع مشروع قانون الأراضي وقانون المالية وقانون القضاء. من خلال مارمون أحد القادة الفرنسيين كتب نابليون إلى الشيخ المسيري مكلفا إياه بهذه المهمة. وفي دراسة لروجر كارتيني هي الأحدث تقريبا أكد فيها أكثر مما سبق وأثبت أن نابليون قد بنى القانون الفرنسي من القانون الإسلامي في كتابه خدعة نابليون. إنما امتص كل ما عنده من القانون الإسلامي عموما ومن الفقه المالكي خصوصا، فقانون فرنسا هو الذي بث في أوروبا. كل قوانين تقريبا القوانين الأوروبية في أكثرها إنما أخذت هبتها وأخذت نسمتها من القانون الفرنسي. وبطبيعة الحال وضع القانون الفرنسي المستمد من الفقه المالكي أثره في العديد من دول أوروبا وبعض دول أمريكا اللاتينية. في عهد نابليون كون فرنسا في ذلك الوقت إمبراطورية شاسعة، وهو ملهم لبلجيكا وهولندا وإيطاليا وأسبانيا والبرتغال ثم اليونان وبوليفيا في وضع القوانين. وهذه مخطوطة إيطالية يوم قريت عنوانها قلت إحنا وين رايحين وشلون واصلين لهالمرحلة من جحود الذات والتجهيل. وفوق هذا في الولايات المتحدة الأمريكية استخدمت ولاية لويزيانا قانون نابليون كمصدر أساسي لقانونها الخاص. وبحلول عام 1960 كانت أكثر من 70 ولاية مختلفة قد صاغت قوانينها الخاصة على أساس القانون المدني الفرنسي المستمد من الفقه المالكي. ولو قفزنا للقانون التجاري يذكر المؤرخ الإنجليزي هربرت جورج ويلز أن الإسلام لعب دورا كبيرا في صياغة القوانين الإدارية والمالية في أوروبا، حيث قال أن أوروبا مدينة للإسلام بالجزء الأكبر من قوانينها الإدارية والمالية.
وفي الواقع العملي لك أن تنظر في اتساع وحجم الاقتصاد الإسلامي محليا وعالميا، واعتماد المؤسسات المالية على المعاملات المالية الإسلامية والبنوك. يسترعي لي كمحامي تجاري، خلينا نتكلم نظام الوقف سمو الأمير والأخوة الحاضرين أصحاب السمو. يعني الانداومنت والتراست سمو الامير، الانداومنت والتراست هذا هو اللي قامت عليه MIT وهارفارد. الانداومنت مثل ما تفضل سمو الامير، هذا نظام الوقف هو احنا اللي ممنوع عندنا في بلادنا العربيه، ما بستثني يمكن الدول التي تتبنى الشريعه الاسلاميه كمصدر اساسي. انا بقول من بلدي الاردن لا نعترف في الوقف للاسف، الوقف الاسلامي فقط، ولكن الوقف في الامور التجاريه غير معترف في حال مش موجود سيدي النظام تراست، يعني لا تؤسس شركات على نظام تراست. اما في الكيمن ايلاندز وسويسرا نظام تراست موجود. نظام تراست هو اصل المذهب المالكي، واتوقع هو يسمى الحبوس في المذهب المالكي. جورجيو دي سانتيلاني هذا امريكي ايطالي، وهو فيلسوف وكان استاذا لتاريخ العلوم، يدرس في الMIT ماساتشوستس انستيتيوت اوف تكنولوجي، معروف هذا الMIT، كان يدرس فيه تاريخ العلوم. يقول هو إن من عجيب هذا القانون العربي، قال من العجيب في هذا القانون أنه هدانا إلى هذه التفاصيل في القانون التجاري. يقول مثلا هذا الذي دلنا على الشركات المحدودة المسؤولية. نحن هذه الشركات المحدودة المسؤولية لا نسميها أبدا، ما يعرف. عندما تذهب إلى طالب في التجارة، طالب في القانون، تقول له يعرفها الفرنسية سارل سوسيتا ريسبونسابيليتي ليميتي، مع أننا من عندنا، وهو يقول هذاك في الMIT هذا من أرقى مؤسسات العلمية في بوسطن، ويقول هذا راه جبنا احنا من عند العرب، ويعطيك يقول هو ما يسمونه القراض في المصطلح الفقهي المشرقي المضاربة، وفي المصطلح الفقهي المغربي القراض، هو الشركات المحدودة المسؤولية. أما في القانون الدولي فإن أول من أفرد فيه وفصل هو الإمام محمد بن الحسن الشيباني في كتابه السير الصغير والسير الكبير، ومصنفات الإمام الأوزاعي. وقد تأثر آباء القانون الدولي في أوروبا، وفي مقدمتهم جروسيوس، وكذلك تأسست في ألمانيا عام 1953 جمعية شيباني للقانون الدولي. أما قانون الإجراءات فنجد عدة مصنفات، منها كتاب الأشباه والنظائر لابن نجيم الحنفي، وقد ذكر البروفيسور الأمريكي جون مقدسي بهذا الخصوص، وهو المختص بالقانون والأخلاق المقارنة، من أن النظام اللفيف في الفقه المالكي هو المعمول به حاليا في القانون الأنجلو ساكسوني بأمريكا والعديد من دول التاج البريطاني، ومنها كندا واستراليا وبلدان أخرى، وهو نظام هيئة المحلفين المعتمد. وفي القانون الجزائي الذي اعتمد على ما أتى به الفقه الإسلامي في التعازير والإجراءات، ولم يخالفها إلا في الحدود وبعض النصوص. ولو تطرقنا للقانون الإداري نجد فيه مصنفات، وأهمها الأحكام السلطانية لأبي حسن الماوردي، الذي ترجمه فانيان إلى اللغة الفرنسية، وترجمه الغرب بمسمى القوانين الحكومية. ونجد قوانين البناء في مخطوطة كتاب الجدار التي ألفها عيسى بن موسى المعروف بابن الإمام، وهذه مخطوطة عبارة عن مجموعة من القرارات الصادرة من كبار الفقهاء المالكيين بشأن مسائل مختلف عليها تتعلق بالقانون العملي، لا سيما تقارير أصحاب المباني المجاورة، وقد ترجمها إلى الفرنسية ونشرها البروفيسور باريه تحت عنوان الحقوق والواجبات بين أصحاب الميراث المجاور، ومقتطفات أخرى نشرها باريه في المدونة الكبرى المؤلفة من 6 مجلدات، ومؤلفات ابن الرامي التونسي، ومنها الإعلان بأحكام البنيان عام 1333، وهي خلاصة الاستشارات القانونية المبنية على الفقه المالكي، وكتاب رياض القاسمين في فقه العمران الإسلامي. أضف إلى ذلك قوانين المرور في الأماكن العامة التي تم تفصيلها في كتاب الحيطان لأحكام الطرق والسقوف والأبواب والمياه والأسوار في الفقه الإسلامي لابن المرجي الثقفي المتوفي في سنة 354. وقوانين البلدية ومن مراجعها كتاب القسمة وأصول الأرضين، وهو في فقه العمارة الإسلامية لأبو العباس الفرسطائي. وقد استمد القانون الفرنسي كذلك في حقبة نابليون قانون الملكية والجوار والمباني وقواعد الحي من كتب الفقه الإسلامي للعلامة زياد بن عبد الرحمن القرطبي المالكي. ويطول السرد في تفاصيل القوانين المعمول بها عالميا وتفرعاتها ومدى اعتمادها على الفقه الإسلامي، وبالأدلة الغربية وشهادة غير المسلمين قبل المسلمين، وما تم ذكره من المراجع لا يتجاوز 3%،
ومما لا يمكن إغفاله أن في مؤتمر لاهاي الذي عقد سنة 1932 تم اعتماد الشريعة الإسلامية مصدرا للقانون الدولي بعد مشاركة الدكتور السنهوري ودعوته لفقهاء القانون الدولي إلى اعتماد الشريعة الإسلامية كمنظومة قانونية مميزة مع منظومات قانونية عالمية وأحد مصادر القانون الدولي. وكذلك المؤتمر الدولي للقانون المقارن الذي عقد اجتماعه في باريس في عام 1951 والذي أقر فيه أن الشريعة الإسلامية تشتمل على ثروة من المفاهيم القانونية والتقنيات الرائعة مما يسمح لهذا القانون بالاستجابة لجميع احتياجات التكيف التي تتطلبها الحياة الحديثة. مؤتمر لاهاي سنة 1937 أقر بأن الشريعة الإسلامية مصدر هام من مصادر القانون، وهذا اعتراف كبير لحضارتنا العربية الإسلامية. وقوانين الحرب التي سن فيها المسلمون الأوائل قواعد التعامل مع الحجر والشجر قبل البشر، وقوانين البحار التي تناولها ابن ماجد والبيروني وابن خلدون. عقد مثل ما تفضلت المزارعة كمان، والقراضة وهي الشركات المحدودة المسؤولية والتوصيل بسيطة. عقد النقل البحري بما فيها سندات الشحن كلها مصدرها إسلامي سمو الأمير. وبعد كل ما سبق يتم استبعاد مخرجات كلية الشريعة من أصحاب التخصصات القانونية الفقهية من ممارسة العمل في مجالات القانون والتشريع. وهنا نقف لنعتذر على الإطالة ونقدم المراجع لما تم ذكره آنفا، وأسأل الله العلي القدير أن يكتب لبلادنا وبلاد المسلمين كل خير.